السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في قناة ام عبد الرقيب. وغادي نشارك معكم هاد، راه عندي قناة في اليوتيوب سميتها قناة ام عبد الرقيب. غادي نشارك معكم هاد الحامض هذا البلدي، هذا كيكون زوين وعنده هاد الطريبيش، معروف بهاد الطربوش هذا. هذا بلدي، هذا تلوحي ديريه ترقديه ولا تديريه في المريقه بحال هكا نيت، ديريه تقطعيه وديريه في الفريكو. مرة مرة كتلوحي داك الطريف مع طويجين مع الحوت مع هذا، كيجي لذيذ وكيجي زوين. وها هو هذا راني شاركته معكم العام اللي فات، هو تبارك الله كيفاش داير معسل. كنت شاركت معكم واحد السطيله راني كملتها، وهذه ها هو شوف كيفاش كيجي. ها هو هذا بلدي، شوفوا العسل ديالو كيجي معسل. ها هو شوف كيفاش داير العسل ديالو، ها معسل. هذا كديريه مع الدجاج، ها هو كيجي لذيذ مع الدجاج مع اي حاجة درتيها. وشوف شوف العسل ديالو كيفاش داير، شوف ها شوف تبارك الله كيفاش كيجي، كيبقى صحيح، ماشي زعما كيرشا ولا شي حاجة، كيبقى صحيح. ها هو شوف كيفاش داير، ها هو والريحه ديالو واعرة واعرة الريحة ديالو. هذا دابا غنخليه، ما غاديش نديرو في هاد الرجحاش هنايا باش ما يخسرش. غادي ندير بها اليوم ان شاء الله الدجاج. صافي هاد الشكل هذا كيجي لذيذ، ما نعاودش لكم كيفاش كيجي، وكيبقى عندكم مده طويلة كتبقاو تخدموا به. والطريقة ديالو هادي خليها هنايا. الطريقة ديالو كنحيدوا ليه هاد اللعيبة هادي بحال هكا، هاد شوية لا كان شي شوية فيه بحال هكا، وكنقطعوه على 4، كنقطعوه على 4، كنعمرو بالملحه من هنا من الوسط، كنعمرو بالملح. وشاركت معكم العام اللي فات وبغيت نعاود معكم الطريقة ديالو، كيجي زوين. صافي بحال هكا كنديرو في هاد السطيله هادي، عندي هاد السطيله غنديرو في هاد السطيله، كنبقى ندير وحيده على وحيده حتى كتعمر هاد السطيله، وكيخرج داك الماء اللي فيه هو اللي كيولي بحال هكاك بحال العسل. قناتي في ام شيماء في تيك توك، وفي ام عبد الرقيب في اليوتيوب. ها هو كنصافو وحيده على وحيده بحال هكا، كنبقى حتى كنعمر هاد السطيله، كندكها مزيان. صافي وكنسدوه، كنسدو كندير واحد الميكه اخرى. الا كانت عندكم شي قرعه ديال الدجاج ديك اللي كتزير مزيان مزيانه. هذه دابا غادي نكمل هاد الشيء وغادي ندير عليه واحد البلاستيكه وغنخليه. واللي عجبته الطريقة يقول لي commentaire كيفاش جاه وكيفاش ودعموني.